على مختلف المناطق في العراق والدول الأخرى. يا أبناءنا في القوات المسلحة، إنكم أمام مسؤولية تاريخية ووطنية وشرعية، واجعلوا قصدكم ونيتكم وداخلكم هو الدفاع عن حرمات العراق ووحدته وحفظ الأمن للمواطنين وصيانة المقدسات من الهدم ودفع الشر عن هذا البلد المظلوم وشعبه الجريح. آلاف الشباب الشيعة في البصرة بالعراق يتطوعون في الجيش والميليشيات من أجل صد أي هجوم محتمل من قبل مقاتلي الدولة الإسلامية داعش. تطوع الشيعيين لقتال عناصر التنظيم يأتي عقب إفتاء المرجعية الدينية الشيعية العليا في العراق بضرورة الجهاد لمواجهة المسلحين. متطوع شيعي قال: اليوم جاي هنا بنداء المرجعية اللي قال توجهوا إلى سامراء حرروها، ونتوجه الى الموصل ان شاء الله نحررها من ايدي الدواعش الغدارين الكفره الذي لا عندهم دين، لا هم سنه ولا هم شيعه. وتشهد العراق انفلاتا امنيا غير مسبوق عقب سيطرة عناصر تنظيم الدولة الإسلامية في العراق والشام على عدة مدن على غرار نينوى والموصل والتكريت. الجيش العراقي يحاول استعادة هيبته التي فقدها في الموصل من خلال تكثيف قصفه لمواقع تابعة لتنظيم الدولة الإسلامية باستخدام المروحية العسكرية. لازم اتطوع ويا اخوتي الابطال واساندهم ونخلي ايد بايد حتى نقضي على داعش ونحمي مقدساتنا وارض العراق. والطفل يا علي هذا برقبة منو؟ تريد تروح وتعوفني وحدة صارع بالدنيا؟ حبيبتي بس افتهميني، القضية مو قضية سفرة ونسى، القضية قضية وطن، وداعش راح يدخل لبغداد وراح يدخل لبيوتنا يجوز باكر، فاحنا اليوم اذا ما رحنا وما راح دافعنا على الوطن من يدافع؟ احنا ولد الوطن ولازم ندافع عليه. انت البارحة شفتي يعني من كنا قاعدين والفتوى سمعتيها وشفتيها بعينك، فهاي العالم كلها راح تروح، جماعتي كلها راح تروح، العالم كلها راح تروح. زين، هو تطوع حتى ندافع عن وطننا، ندافع عن مقدساتنا، ندافع عليكم، ندافع على اولادنا. حبيبتي صيري صبوره، واريدك تدير بالك على ابني وعلى اهلي، وان شاء الله اني كم يوم وراجع لك، والبي خير الله يقدمه. روح يا علي، مودع بالله وحرز الحسين. يا الله يا الله يا الله. اخويا بهاء، دير بالك على الوالد ودير بالك على امي ودير بالك على ابني وزوجتي، تمام؟ بعد ما اوصي اخويا حبيبي. قول عمك. غلط روح هنا. حبيبي لا، دير بالك على عمك ولا تضوجه، دير بالك على امك، دير بالك على دراستك، اريدك تصير شاطر بالمدرسه. انا كم يوم اجي حتى اجيب لك ملاعيب، تمام حبيبي؟ يلا عافيه حبيبي السبع، يلا bye bye. يلا في امان الله، في امان الله. يلا في امان الله. يلا.